سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. صدق الله العظيم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين. قل صدق الله، فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ومن أصدق من الله قيلا، ومن أصدق من الله حديثا. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله في البدء والتمام. الحمد لله على كل حال وفي كل مقام. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك، نرجو رحمتك، نرجو رحمتك، ونخاف ونخشى عذابك. إن عذابك الجد بالكفار ملحق. لك الحمد كله، أهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تعبد، وأنت على كل شيء قدير، وأنت على كل شيء قدير. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا. ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. سبحانك، سبحانك لا نحصي ثناء عليك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك. سبحانك اللهم وبحمدك عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد. أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد. أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. لا إله إلا الله المتوحد في الجمال، المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا. المتفرد بتصريف الأمور على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا. المتعالي بعظمته، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. لا إله إلا الله رب الأرباب ومسبب الأسباب وخالق خلقه من تراب. سبحان من خضعت لعظمته الرقاب، سبحان من خضعت لعظمته الرقاب. سبحان من لانت لقدرته الشدائد الصلاب. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. ذي الطول لا إله إلا هو عليه توكلنا وإليه متاب.
وصلوات الله وسلامه على نبيه وحبيبه محمد صلى الله عليه وسلم الذي أرسله إلى كافة الثقلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن، ولك الحمد على ما يسرت من صيام وقيام رمضان وتلاوة كتابك العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسابقنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وعلمنا منه ما جهلنا. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. أحسن كتبك نظاما، أفصحها كلاما، أبينها حلالا وحراما، ظاهر البرهان محكم البيان، محروس من الزيادة والنقصان، محروس من الزيادة والنقصان، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. اللهم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يحلل حلاله، اللهم اجعلنا ممن يحلل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه ويتلوه حق تلاوته. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. يا الله يا الله اجعل لنا ممن يقال لهم في الآخرة اقرأ وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك، الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء
ولأبصارنا جلاء، ولأسقامنا دواء، ولذنوبنا ممحصا، ولذنوبنا ممحصا، ولذنوبنا ممحصا، وعن النار مخلصا، وعن النار مخلصا. اجعله شفيعا لنا وحجة لنا لا علينا، اجعله لنا شفيعا، اجعله لنا شفيعا وحجة لنا لا علينا. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين، وعند ختمه من الفائزين، وعند النعماء من الشاكرين، وعند البلاء من الصابرين، وعند البلاء من الصابرين. ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته عن الدين، فشغلته بالدنيا عن الدين، فأصبح من النادمين وهو في الآخرة من الخاسرين. يا الله يا الله، قد ختمنا كتابك، قد ختمنا كتابك، ولذنا بجنابك، ولذنا بجنابك، فلا تطردنا عن بابك، فإن طردتنا فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعلها ختمة مباركة، اللهم اجعلها ختمة مباركة تغفر بها ذنوبنا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، عدد ما مشى فوق السماوات والأراضين ودرج، والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب، وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب. نطرق بابك ونستمطر رحماتك، فلا تردنا عن بابك، فلا تردنا عن بابك. جئنا ببابك مستغفرين، جئنا ببابك مستغفرين فاغفر لنا يا الله. جئنا ببابك تائبين فتب علينا يا الله. نحن الفقراء بين يديك، نحن المقرون المعترفون بذنوبنا، هذه نواصينا الخاطئة بين يديك، وهذه أيدينا لم ترفع لغيرك، وهذه جباهنا لم تسجد لسواك. إلهنا كفر عنا أسوأ الذي عملنا، واجزنا أجرنا بأحسن الذي كنا نعمل يا الله. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه، فغفرت له ما تقدم من ذنبه. إلهنا يا من عليه العسير يسير، حاجتنا إليك كثير وأنت بها عليم وخبير. نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إن هذا رمضان قد دنا فراقه وحان رحيله،
وحان رحيله. اللهم لا تجعله آخر عهدنا بالصيام والقيام وتلاوة القرآن. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية وأمن وأمان. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك والفوز بجنانك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لبر آبائنا وأمهاتنا. اللهم وفقنا لبر آبائنا وأمهاتنا أحياء وأمواتا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اجزهم عنا خير الجزاء. اللهم اجزهم عنا خير الجزاء. اللهم من كان منهم ميتا اللهم فاجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم من كان منهم حيا اللهم ألبسهم لباس الصحة والعافية وأطل في عمرهم على طاعتك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم كما جمعتنا في هذا الجامع المبارك فاجمعنا في الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم اجعلنا ممن يقال لهم قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجز بالجنان من بنى هذا الجامع. اللهم اجز بالجنان من بنى هذا الجامع. اللهم فاغفر له ولوالديه عن كل تال للقرآن وراكع وساجد. اللهم إنه كان سببا في اجتماعنا هذا. اللهم ألبسه لباس الصحة والعافية وأطل في عمره على طاعتك. اللهم اجعل ما أصابه كفارة له ورفعة في درجاته. اللهم واعمر هذا الجامع بطاعتك وأمره واملأه بذكرك. اللهم واعمر هذا الجامع بطاعتك واملأه بذكرك واغفر للمصلين والمصليات فيه واجعلهم ممن تنزل عليهم رحماتك وتحيطهم بركاتك. اللهم اجعله مأرزا للهدى. اللهم اجعله مأرزا للتقى ومنارة للهدى ومجمعا للصالحين ومهبطا للسكينة والرضا. يا الله اجعله صدقة جارية لعبدك سعد بن محمد العجلان وأبنائه إلى يوم الدين. اللهم اجز العاملين في هذا الجامع خير الجزاء. اللهم اجز العاملين في هذا الجامع خير الجزاء من إمام ومؤذن وأئمة التراويح
والمتطوعين والمتطوعات والمحسنين والمحسنات والقائمين عليه اللهم اجزهم خير الجزاء أوفره وأجزله وأفضله وأعمه وأكثره وأحسنه يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا وعنهم شر الأشرار، اللهم اصرف عنا وعنهم شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار. تحصنا بك يا ذا العزة والجبروت، تحصنا بك يا ذا الملك والملكوت. اللهم رد عنا كيد الكائدين وحقد الحاقدين وحسد الحاسدين ومكر الماكرين وعدوان المعتدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء اللهم فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بمن أرادنا، اللهم عليك بمن أرادنا، اللهم انتقم منهم، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم يا رب العالمين. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، ووفقه وولي عهده لما فيه صلاح للبلاد والعباد برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.